والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا جوكرات؟ قبل ما نبدأ الفيديو واحد الله صلى على النبي، يعني عرفنا برضو انك بتصلي على النبي واحد الله كده في الكومنتات، يعني اصل انتوا ظالميننا كارميننا قوي في الكومنتات. تمام. لايكك، اشتراكك، كومنت يشجعنا، او الكومنت اللي قلنا لكم عليه من شويه، يعني حاجه لله بقى يا اخوانا، احنا جايين نشحت هنا، جايين نديلكم احسن محتوى هنا، امال ايه؟ تمام. عموما تعالوا نخش في صلب الموضوع في الفيديو. طبعا زي ما قلنا لكم الفيديو اللي قبل اللي فات، ان حدث دوري ابطال اوروبا الدوري الامريكي هينزلوا يوم 27 اللي هم الخميس الجاي، وفي ناس كذبتني يعني، بس ماشي. عموما اهو حتى رسميا اهو حدث دوري الابطال والام ال اس الدوري الامريكي يوم 27 مارس رسميا، اخيرا نزول حدث دوري الابطال والام ال اس، وهنشرح الحدثين النهارده، او شرح حدث واحد والتاني فيه بعض التسريبات بس عنه، اللي هو هنشرح حدث دوري الابطال وبعض التسريبات عن الدوري الامريكي. وعندنا الحدثين الجايين مش معروف يعني هيكون عندنا الحدث الجاي الاساسي بعد حدث النيون ان شاء الله، هيكون عندنا الوينتر فيستيفال، حدث الصيف. تمام، ده هيكون يوم 3 ابريل، دخل 3 ابريل، ده هينزل يوم 19. وبينه ونيجي بقى للجامد قوي، هيكون عندنا حدث اف سي موبايل تي ذا سيزون، حدث التوتس. في حدث التيم اوف ذا سيزون هيكون يوم 29 ابريل، يعني الصيف، يعني مش هيقعد الا شهر واحد، يعني تقريبا زي ما نقول كده الحدث هينزل قبل نهايه حدث الصيف باسبوع. تمام، عشان هم ساعات بيعملوها يعني. فحدث تيم سيزون يعني اكيد بينهم وبين حدث الصيف هيكون في احداث اضافيه اكيد في النص، يعني الحاجات دي هي الرئيسيه اللي عندنا حاليا. دوري الابطال لاس يوم الخميس الجاي، حدث الصيف يوم الخميس اللي هو 3 ابريل، وحدث التوتس الشهر يوم 29 ابريل. تمام. فعندنا هنا من سوبريت المسرب يرسم بايل وخلاص بقى. عندنا بيتس بقول لكم ايه، او احنا هنترجم ولا ايه؟ بصوا احنا عندنا هنا شرح الاحداث ويعني حاجات مختلفه. عموما هو بيقول لك هنا ايه، بيقول لك ان احنا هيكون عندنا يعني هيكون بيقول لك ان حدث دوري الابطال اول حاجه هيكون حدث صغير، مش هو حدث اضافي وكده يعني. تمام. وفاوند وان كلو كوندينس توكن. عموما بيقول لك هنا للاسف الشديد ان الماكس اوفر، تمام، في حدث السيف هيكون 107 برضو زي ما هو، يعني الاوفرات مش هتزيد الا لسه في حدث التوتس، يعني احنا هنفضل 112 لسه شهر كامل كمان، بس في حاله ممكن نوصل فيها 113، بس ممكن تاخد شويه وقت، بس اقل من شهر. فهنجيلكم في النقطه دي. تمام. وعندها بيتس ابريل 3. بصوا الترجمه بيقول لنا ان يوم 3 ابريل يعني مع نزول حدث الصيف هيكون اللاعب اللي عندنا اللي هو بيتشحن في مصر هنا ب 20 جنيه تقريبا، اللي هو بيكون لاعب 100 مطور رانك احمر، هيكون عندنا هو رود فان بيستر روي. ايوه، هيكون اوفر 100 مطور الرانك الاحمر من حدث الصيف وكده، زي ما بيعملوا كل حدث. نيجي هنا على النقطة اللي بعدها، وهي الوقت الإضافي. الوقت الإضافي رسميا وللأسف الشديد النقطة هتفضل زي ما هي معانا، مش هتتغير، لا هتبقى نفس التوكن ونفس كل حاجة، ومعرفش الباكجات هتحدث ولا لا، بس غالبا هتكون نفس الباكجات برضه. هيكون عندنا النقطة 02. احنا هنقول رقم أحسن، وبدل 02 اللي كنا هنقولها دي. عموما يعني هتكون نفس التوكن، يعني لا هتتغير لسه يوم 29 ابريل، احنا حاليا مارس، يعني احنا لسه قدامنا. احنا النهارده يوم كام؟ احنا النهارده حاجه 20 24 ولا 25؟ بقول 20 الشهر الجاي مش الشهر ده، يعني لسه قدامنا شهر كامل تقريبا، يعني عشان التوكن دي تتحدث وينزل لنا حاجه جديده بقى في الوقت الاضافي. تمام. نيجي هنا بقى على اللي بعده، على الجامد قوي، يو اس ال مارس 27. طبعا احنا عارفين ان حدث دوري ابطال اوروبا هينزل لهم 27. تمام. اولا هيكون عندنا شرط هيكون يعني، والحاجات هيكون عندنا مهمات، يعني ماتشات العاب مهاره، حاجات صغيره وكده، وبعديها يعني هنختار حاجه جايزه من 3 جوائز، يعني ممكن يكونوا 3 لعيبه هيتطوروا ولا حاجه عملوها معانا في بدايه السيزون 2024 لو فاكرين، او ممكن يكون مثلا جواهر على ماسكيرانو على لاعب، ده اختار انت حد من الثلاثه. تمام. فده هنعرفه طبعا يوم الاربعاء بالليل بقى وقت الفجر. لو انت هتبقى صاحي بقى صور لك الفيديو نزلك الساعة 5 هي قبل 5 4:30 كده ولا حاجة. تمام. فهيكون برضو ماكس اوفر 107 زي ما احنا قلنا، وهيكون عندها كوارتر فاينل لايف اوفر، فرسميا اوفرات لعيبة دوري الابطال هتكون بتزيد. اول قانون لانها تزيد ربع النهائي، الاربع فرق اللي هيتاهلوا ربع النهائي هيزيد اوفر، اللعبه بتاعتهم اللي هينزلوها لنا هيزيدوا اوفر واحد، يعني مثلا لو نزلوا لاعب 107 هيبقى لاعب رسميا 108، يعني رسميا ممكن توصل اوفر 113 عادي قبل. تمام. وعندنا برضو مهام تانية، يعني بقول لك لو الفريق بتاعك سجل
5 اجوال او اكتر في مجموع الماتشين هتزيد الويك فوت بتاعته اللي هي القدم الدافع هتزيد واحد. يعني لو هو 3 هتبقى 4، ولو هو 4 هتبقى 5. تمام. ولو هي 5 هتبقى 5، ما تحلمش انها تبقى 6 ولا حاجه. ايوه. فتمام. وبيقول لك هنا برضو تريت 1 بيقول لك يعني لو فريقك ما استقبلش اكتر من جونين في الماتشين دول هيزيد اسمه ايه، هيزيد نقاط المهاره عند اللاعب بتاعك. نقاط المهاره عنده هتزيد، يعني لو هو 4 نجوم مهاره هيبقى 5، لو هو 3 نجوم مهاره هيبقى 4. لو حارس مرمى ونجمة مهارة هيبقى نجمتين مهارة، لو هو 5 نجوم مهارة يبقى ما تحلمش بقى انه يبقى 6 من الآخر يعني. تمام تمام. ف وهيكون عندنا برضو هيكون نسيت اقول لكم على حاجة. هيكون الكسبان مش الكسبان، لا، هيكون عندنا زي كل جوله من دوري ابطال اوروبا هينزلوا لنا التيميت للعيبه. هينزلوا لنا مثلا التيميت افضل 11 لاعب، يعني نسخه التيميت لعيبه حتى لو كانت موجوده اصلا كانت لازم ننزل لها كود. هينزل لك كود تانية اقوى بيقول لك ده التيميت للعيبه، فاهم؟ فتمام. هيكون عندنا هنا هنا صابر بيشرح لنا حدث دوري ابطال اوروبا من جوه هيبقى عامل ازاي يعني. فصل يعني نزل مليون تغريده ده على تطبيق اكس وشرح لها كل حاجه. تمام. مبدئيا هيكون عندنا ستار باس صغير، يعني تصريح نجم صغير موجود في حدث دوري الابطال جواه. تمام. وعندنا هيكون العاب مهاره وماتشات وكده، وانك تلعب. وهيكون عندنا حاجه بيقول يعني دي لسه مش مفهوم، بس هو بيقول لك انك هتختار فريق هتلعب بيه ماتشات معينه كده. يعني مثلا ممكن تختار برشلونه، باريس، حاجات كده، يعني تختار فريق من الثمانيه. وهيكون عندنا هنا طبعا جايزه قلنا لكم عليها، تختار جايزه من 3 اللي احنا لسه مش عارفين ايه هم الثلاثه، ممكن لعيبه، ممكن ماسكران وجواهر، حاجات كده. تمام تمام. ده هنا في اول قسم الماين. عندنا الجاليري عندنا شارد اكسنجا. هيكون عندنا توكن اللي هي بنبدل بيها ونجيب اللعيبه، يعني رسميا هيكون عندنا تبديل نقاط للعيبه. يكون في يعني اللعيبه بتتبدل من نقاط رسميا عندنا في دوري الابطال، ممكن تجيب لاعب اي لاعب عادي من دوري الابطال انت عايزه بنقاط. تمام تمام. هيكون عندنا هيكون عندنا 3 اقسام، واحد بس هيتفتح كل واحد لما يخلص اللعب. عندنا هيكون كوارتر فاينلز اللي هو ربع النهائي، اللي بعده سيمي فاينلز، ربع النهائي، نص النهائي، بعده الفاينل النهائي على طول كده. وتيم اوف ذا ترجمة عزيزي المشاهد وترجمتها، لا اقراها انت، أنا مش عارف اقرا. عموما يعني ترجمتها هي ان هيكون عندها يعني الافضل 11 لاعب وكده، يعني زي ما قلنا. بعديها اللايف اوفر، ده هيكون قسم هيكون بيشرح لك فيه بس ازاي، يعني هيكون قسم بيشرح لك فيه الطريقه اللي بيزيد بيها اوفرات اللعيبه. تمام تمام. نيجي هنا بقى لعيبه متوقعه مثلا ممكن تنزل. معلش لو الصوره مغمشه يعني، يعني هي الصوره انا واخدها من بعيد، فهي اصلا حتى لو حطيت لكم صغيره مش هتشوفوها. فعندنا بلينجهام، رافينها، جابرييل، كورتوا. اللعبه دي مبنيه على حسب انهم على اساس انهم تالقوا. تمام. يعني حاطين اللعبه المتالقه مش كلها، يعني مثلا في تشتيجن ده متالق جامد، ده ممكن يخش عادي. تمام. دي من اللعيبه بس اللي اتاهلت لربع النهائي، ويعني دي لعبه متوقعه انها تنزل. تمام. بس مش نفس الاوفرات، يعني الله اعلم الاوفرات هتبقى عامله ازاي. يعني عندها بلينجهام، رافينيا، جابريال، كورتوا، بيدري، جراسي، ديمبلي، كوبارسي، كيميتش، والى اخره. تمام تمام. نيجي هنا بقى عند وطبعا عندنا هنا اللعيبه المتوقعه انها تنزل في الدوري الامريكي، ودي يعني بعض التوقعات يعني برضه منغمشه. انا بص هقول لك من الاخر، احنا اصلا مش مهتمين باي حد اصلا من الحدث ده. هو اللعيبه اللي ابرز اللعيبه اللي هتنزل اكيد دي ميسي، سواريز، جوردي البا، مش جوردي حاجه تانية، بوسكيتس، وعندنا مثلا الحارس بتاع بيرو ده، انسيني. يا ريت ينزلنا برضه في الباكجات، هاتوا لنا ميسي على طول على الجاهز كده. ونيجي عند الايقونات برضه محتمل نزولها. هيكون مثلا عندنا هنري، بيكهام، نيستا، اشلي كول، ستشكوف، بيرلو، جيرارد، كاكا. دي اللعيبه كلها اللي لعبت في الدوري الامريكي، واللي حابب يتحنيكوا يعني ويحطوا لنا اي حاجه تانية، يعني هي ممكن يجيبوا لنا بيكهام ولا حاجه يحطوا لنا بان ان هو بيضرب انتر ميامي كده، حابب يتحنيكوا يعني بس مش هيعملوها. فدي اللعيبه اللي لعبت في الدوري الامريكي واللي ممكن تنزل فيه. تمام تمام. نيجي هنا على حاجه قلناها في الفيديو اللي قبل اللي فات برضه، بس يعني دلوقتي دي مواعيد عرض 2 اكس بتاع الجواهر لو حابب تشحن جواهر وكده يعني. لو حابب تشحن جواهر ممكن دي مواعيد لعرض 2 اكس، يعني لو انت عايز تشحن جواهر النهارده استنى يوم 4 ابريل. تمام تمام. وعندنا برضو في ستور في ناس كتير، يعني في ستور ناس تشحن فيه وكده، يعني اقدر اوصلك بيه. يعني صاحبي هو صاحب الستور فانت ممكن تكلمني على رقمي في الواتساب، هتلاقي الرقم في اول كومنت مثبت وفي الوصف القناه. تمام. ممكن تبعت لي عليه. تمام تمام. ده هنا برضه تصميم لشكل بتاع دوري ابطال اوروبا، مثلا ربنا موزعها ممكن يتطور وكده يعني. انا برضه تسريب لعيبه تانية برضه ممكن تنزل في لعبه مكرره، وهنا نفس الكلام. تمام. هنا بقى اللعيبه اللي نزلت عندنا مثلا الاسبوع الحدث اللي فات ما هو نزل في اف سي 24، فدي التسريب برضه هتلاقوها حتى موجوده لسه عندنا في اللعبه تقدروا تشوفوها. دي اللعبه كانت نازله لنا الايقونات واللعبه العاديه. وبس كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو، قلنا لكم على كل حاجه وكل تفصيله وكل جديد وقديم.
فما تنساش تحط لايكك، اشتراكك، شرفنا بكومنت يا اخي، وحط لايك يدعمنا يعني. تفكر في غيرك شويه، مش يمكن تكون في يوم من الايام مكاني او حاولت تكون مكاني. يا اخي خلي عندك ضمير يا اخي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.